اهلا بيكم على قناة لولا فوزي. وصفة اليوم هنعمل وصفة بسيطة وسهلة، ويعني في كتير بيعانوا من المشكلة ديت وهيحتاجوا الوصفة دي. وصفتنا النهاردة للتخلص من القشرة بمكون سهل وبسيط. يلا تابعوني. نبدأ وصفتنا علشان نقدر نتخلص من القشرة بحاجة بسيطة جدا ورخيصة. الريفو، الاسبرين، كل اللي انت هتحتاجيه فيه يعني من فوائده الموجودة فيه يعني مش هتصدقي نفسك، مش هتعرفي ان انت الحاجة البسيطة ديت ليها فوائد قد كده. الاسبرين في مادة سلسليك اسيد، هي مادة زي ما بتخفف الألم، بتعالج برضو، بتستخدم في العلاج للشعر والبشرة. من فوائد الاسبرين بيجدد للشعر لونه الطبيعي وبيعطيه بريق أكتر، وبيحارب القشرة، وبيحافظ على الشعر من التلف، وبيقلل تساقطه. طريقته ازاي هتستخدميه؟ انت دلوقتي مثلا هتجيبي حوالي 4 حبات. شوف الشامبو اللي انت بتستخدميه، انا بستخدم الشامبو ده، طبعا مش هقدر اجيبه شكل البراند ايه. بتاخدي الشامبو وبتطحني تقريبا حوالي من 3 ل6 حبات اسبرين، وبتحطيهم في الشامبو. او في طريقة تانية ودي اللي انا بتبعها، اني بجيب مية مقطرة، دي انا بستخدمها اصلا، مية مقطرة ومية طحنة فيها حوالي 10 اسبرين. وقبل ما اجي اخد دش باخدها ارجها كويس زي ما انتوا شايفين كده، ده بيبقى شكلها. وباخد كوبايه صغيره، باخد منها جزء وبحط شويه شامبو عليها جزء، يعني على سبب ان انا استخدمها لوحدها كده كأن الشامبو منفصل، بدل ما احطه في كل الشامبو. ليه؟ لان انتي في علشان هتستخدميه لازم تعملي حسابك في حاجه. اولا ما تستخدميهوش غير مره واحده في الاسبوع، علشان يعني ما تتجنبي خساره زيوت فروة الراس الطبيعية، فبدل ما انتي تساعدي شعرك يبدأ يتساقط. فانتي يعني شوفي الطريقة اللي تناسبك ايه. لو بتستخدمي يعني شامبو تاني في المرة التانية وانتي بتغسلي شعرك، ده براحتك. اما لو انتي ما يعني هو شامبو معين اللي انتي بتستخدميه، فانصحك ان انتي تستخدمي الطريقة اللي انا بستخدمها، وهي انك بتجيبي ازازة فاضية والاسبرين بتطحنيه، تمام، وميه مقطره بقى، ميه معدنيه، تشوفي اللي يناسبك ايه، وهتطحنيها كده. مش محتاجين فوق شويه. طبعا انتي هتبقي سايباها في قلب الميه، يعني ترجيها كل ما تيجي تستخدميها، وده افضل علشان الميه تاخد الخواص بتاعه الاسبرين. انا بروح عامله واخده من اللي انا محضراه اصلا وحطاه في كوبايه، وبروح مستخدمه الشامبو بتاعي ده، باخد الكميه اللي انا هستخدمها في المره. بسيبها لما كده، باخد الكميه اللي انا هستخدمها في قد ايه في غسله شعري، وبعد ما ببل شعري بحطها على شعري وادلك فروه الراس باطراف صبعي. وبعد كده بستنى، بسيب الرغوة الفوم اللي هيعمله ده الشامبو بالاسبرين، هتسيبيه على شعرك حوالي من 5 ل10 دقايق، علشان مفعول الاسبرين
يتغلغل لفروة الراس. وبعد كده بتشطفي شعرك عادي، وبتستخدمي البلسم الكونديشنر اللي انت بتستخدميه، بس بتستخدمي طبعا، احنا متفقين ان الاسبرين سوري، ان الشامبو انت بتستخدميه وبتستخدمي الكونديشنر بعد كده في اطراف الشعر بس، من عند نص شعرك من تحت، مش على كل الشعر، علشان ما يزودش نسبة الدهون ويزود القشرة. اتمنى تكون وصفتي بسيطة وعجبتكم. ما تنسوناش بالاشتراك ودعم القناة بلايك وشير لاصحابكم، ودمتم سالمين.